بالونسياغا ولا شاه؟ هلا المشكلة هذول مثل هذا الكوتشي بينزل فترة صغيرة وبعدين ما حدا بيطلبه. ما حدا بيطلبه، صح. فهمت علي؟ هذا الكوتشي مع بالنسياغا. عطيني جيبي لي هذوك ال mocassin فيرزاجي. هاي mocassin فيرساتشي، هاي. زيت. بسم الله. وهذاك جيب لي هذاك، هذا في اسود. ما يعرفوش وين. جيبي لي دوك برادا ثاني، ها راه برادا هذا اللي جايين. هادو بصح محلولين. واه جيبي معليش تاع هذاك هو وقتهم. اذا بدك مسكرين فيه. نوري لهم هاك ونوري لهم هاك. كاين شعرها كان محلول. هذا الشيء عجبني. السلام عليكم البنات، كي راكم؟ j'espère que vous allez bien. صباح النور، صباح الانوار. متتبعين صفحة بوتيك ملاك، كي راكم البنات؟ ما شاء الله. اريج منى يسلمك حبيبتي، كي راكم les filles؟ كي راكم دايرين؟ j'espère que vous allez bien. صباح النور، صباح الانوار البنات، وين راكم؟ وين راكم البنات؟ هيا فقتوا ولا مازال؟ هيا نوضو نوضو. جديد اليوم حنا عندنا يوم جديد من قلب تركيا. حنا عندنا صاي اليوم هي يوم بداية العمل. جيبي لي هذوك les bottes، هذاك ال botte هذاك، واه نوري لهم البنات. هذه واحد الزبونه عزيزه عليا، قالت لي اسماء شوفي لي هادو شوفوا البنات مقرافي، كم تشوفوا انا تعرفوني ما نجيبش حاجة بطي. شوفوا البنات لوي فيتون، حاجة qualité يعني صحاب مشركين الفم يديروا كيفي ويلحقوني، يعني كعاند ولا تحسد. شوفوا البنات لوي فيتون، شوفوا البنات هادو les talons تاع لوي فيتون، فيه هذا ال rouge بال noir وفيه le noir بال noir. هذا لا تعقلوا كيما جبت لكم هذاك ال mule لوي فيتون تاع le papillon، خدموه هذا الخطرة في الصباط. وفيه تاني كيما هكا لوي فيتون تاعه. وين المحل تاعكم؟ وهران دار البيضاء. صباح الخير عليكم، ما شاء الله. ياسين شكرا حبيبتي. شوفوا البنات هادو اللي عجبوني، اللي يبغي يلبس هكا حاجة classe. كاين bon، كاين تاني في الفيرساج. شوفوا تاني الفيرساج مغرافي، شوفوا كيما راكم تشوفوا. شوفوا l'aggravage تاع الفيرساج. البنات هادو نجيبهم طلبية باش تكون على علم، اللي بغات دير la commande دير طلبية ب la pointure تاعها، خاطرش هادو جايين شوية غاليين ماشي بطي. انا غير وحده حبيبتي وزبونتي طلبتني، قالت لي اسماء شوفي لي موديل كيما هكا. لا راهي هنا في ال live، نقولها تحياتي ليك علي يوسف من هذا المنبر، راهي تعرف تلبس وتعرف تلبس حاجة classe. ها ولا الموديل نقول لها شوفوا كي داير. هذا في الفيرزاجي فاندي، وهذا تاني فيرزاجي فاندي في ال noir، وهذا في لوي فيتون. صباح النور اختي، الله يبارك. شكرا حبيبتي، سلعه تهبل، تحية من سطيف. شكرا حبيبتي اسيل اسي، شكرا. bon البنات نولو دروق في les sabots اللي مبلعين اللي طلبتوني عليهم. شوفوا كيما هذا شانيل، شوفوا كي شباب. هذا فيه الاسود، لا والله بس هذا كاين غير هذا ال blanc، خدموا غير فيه هذا ال blanc. شوفوا البنات، وموجود الاحمر، وريني نشوف الاحمر. خاش كاين كل موديل وشي يخدموا فيه في la couleur. وكاين le rouge، ال noir ما كانش البنات، يهبل. شكرا عيونكم اللي يهبلوا البنات. هادو حاجة في l'original، تعرفوا حاجة في الرجل. انا نحب حاجة original في رجليا، ما نلبسش رجليا وتاكلني رجليا وتضرني. كما راكم تشوفوا كاين في البراده، كاين في ال glacé، وكاين في ال mat. كاين شوفوا البراده، كاين في ال glacé وكاين في ال mat. صباح الخير، تحية من تيبازا، ساره نور اليا الحياه، ربي يخليك حبيبتي ومرحبا بك ومرحبا بناس تيبازا معانا. هيا بانوا تشوفوا الولايات اللي راهم مشرفيني في ال live. هيا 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 هيا، من اي ولايه؟ مريم حنبوكي جيبي لهم هاد، صح اختي، انت les sandales هذه كاع يعرفوا بلي كيما هذه كاع. Bon البنات شوفوا، نسيت باش نوري لكم هذا الموديل، كاين في الصباط العالي وكاين في ال soulier sandale و les couleurs غير القصف غير شوفوا هذا نسيت باش نحطهم. مستغاني مرحبا بكم من بشار، تحياتي الناس بشار، تحية لهم من وهران، وهران الباهيه الحبيبة. شوفوا البنات اللي بغات دير capture دير capture لل modèle ودير طلبية، خاطرش هادو les modèles غادي نجيبهم sur commande، يعني كل وحده دير طلبية ودير la pointure تاعها. صاي هاكي رديهم له مريومه ولا باش نعرف انا ندير هايلة في ال noir. شوفوا le soulier sandale، ça dépend كل وحده واش تبغي. ما شاء الله، الله يبارك. ولاية 56، ربي يخليك من تليلات السومه مداح، مرحبا بك عمري. تلمسان، تلمسان، تلمسان بلادي. هادو اللي هبلوني ذاك النهار، هاك يعاونيه باش ما ايا ها ولا. شوفوا البراده، كنا bon في البراده، السلعة روعه الله يبارك. امي جناتي نتوما الارواح حبوباتي، ربي يخليكم. هيا بارطاجوا لي اليوم ال live، راه 210 ما شاء الله عليكم. في les pointures، oui bien sûr les pointures من 36 لل 40، من 36 لل 40. من شلف مرحبا بك، فيه les pointures من. شوفوا البنات كاين تاني فالنتينو. عطيني هذيك البرادا بابيون اللي قلت له. شوفوا كاين فالنتينو، كاين تاني برادا، هذا فيه les couleurs، هذا فيه عندك هذا الكابوتشينو جاي couleur تاع كابوتشينو. شوفوا le noir، كاين ال blanc وكاين هذا روح من نشوف. شوفوا هذا style فالنتينو، هذا موديل تاني جديد فالنتينو، هذا فيه ال blanc وال noir كما راكم تشوفوا، وفيه الغوش. المهم البنات كم السعر؟ اسعار في الخاص، هادو كاع prix واحد ياك، اسعار واحدة ثابتة. شوفوا بصح حاجة vraie qualité. غادي دروك نوري لكم. كاين هذا ثاني بالونسياغا، شوفوا كي يجي في الكوتشي ال gris، تجي بالونسياغا كيما راكم تشوفوا، فيه le noir عشاق البالونسياغا. كاين هذه لاديداس basket، شوفوا لوي فيتون LV، شوفوا كيما راكم تشوفوا. شوفوا le rose تاعها كي شابه، هذه تجي هكا ال rose ما كاين تاني هذا le botte، هذا هبني انا هذا style. هذا راني جايبت لكم البنات les vestes à carreaux ياك، يجي عليه قصف. راني جايبت لكم واحد les vestes، غادي كي نكونوا من بعد عند الحانوت اللي ديت عليه les vestes à carreaux، على بالي بلي سقايطك علي يوسف. هادو السينما تاع الحيط. هذا شحال قال لنا هذا؟ ماشي هذا السعر. كاين تاني كيما هكا. هادو وين المحل؟ ما شاء الله السومه، انتيا classe وتروحي للصوالح ال classe كيفك. شكرا فتوح تيتاح، شكرا حبيبتي. تعرفوني بلي انا هذاك الخرده وهذيك البطي ما نحملهاش. تعرفوني بلي انا راكم حاسبين تركيا غير يقول لكم تركيا يا صايرة كلشي classe. تركيا فيها بزاف qualité. شوفوا شوفوا في الفاندي هادو les bottes. ان شاء الله يدخل علينا موسم شتاء بالصحة والبرد، ان شاء الله يجي هذا العام. جينا شوية برد، توحشنا البرد. البنات اللي بغات الموديل دير capture، خاطرش هادو شوية style qualité وحاجه vraie qualité. اللي بغات الموديل دير capture. جيبي لنا نوريها، on sait jamais. شوفوا هادو les espadrilles les Adidas، هذا جديد Louis Vuitton، موديل جديد. باه ديري commande، ديري capture لل modèle، خاطرش هادو شوية ما نكذبش عليكم شوية حامين في السومه. c'est pour ça نقول لكم ديروا capture باش انا نعرف واش نجيب لكم. اللي بغات الموديل دير capture. شوفوا هذا فيرساشي، هذا هبلني، هذا واخذ هذا. شوفوا هبلني هذا في الفيرزاجي. علي يوسف سقايطك عمري، وين راكي حبيبتي؟ كيش في ال live. شوفوا هادو اللي تبغي، اللي يبغوا الحجر، عشاق الاستخاص كما راكم تشوفوا. هذيك Dolce Gabbana، ها ولا شانيل تاني هذا شباب. شوفوا فيه les couleurs، هادو راهم يعني collection جديدة كما يقولوا. كما راكم تشوفوا كاين هادي تاني شابه بزاف. وراها شتيها كي دايرة هادي، simple وشابه، simple وحاجه classe. اللي سقساوني شوفوا هادي، شوفي هادي واحد، شوفي هادي منا، هذيك جاية في الاخر وهادي جاية عند الجنب. جلد دفع شك شابه هادي، قلت لك شابه شابه. قلت لي وريني واش نوري لهم. اللي بغات هادو تاني les Gucci جدد، تجيبي بداية قطيفة تاع الجناح كيما جبتيهم. كي دايرين بدعية قطيفة تاع الجناح، كي دايرين بدعية تاع قطيفة. حبيبتي بعتي لي الموديل هذا تاني، هذا تاني شباب. شوفوا البنات نجيب لكم غير جديد، toujours جديد. شوفوا تاع Louis Vuitton البنات، عشاق Louis Vuitton اين انتن؟ espadrilles هذا يبيع غير ال classe البنات، هذا يبيع زعما غير السم كما راكم تشوفوا. فالنتينو هما اللي وريتهم لكم برادا. كاين هاكا البنات، كاين هادو تاني. Voilà voilà انا غير هنا. المهم البنات ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا بهادو les modèles، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. شوف شوف هذا فالنتينو البنات، شوفوا style تاع فالنتينو تالي، les modèles كاع تاع فالنتينو البنات. هادو تاني شابين. Style تاع باربي البنات جديدة. ولا رانا غير تما حدا المهم البنات هاني انا. المهم البنات، ها البنات، صباح الخير البنات. من les modèles الوجهي انا صراحه ويله صاي كاش حاجة نعاود. صباح الخير، صباح الخيرات. صاي كاش حاجة نديرو طلبيه. طلبية. صاي. المهم البنات، دمتم دمتم، نعاودو نجيبو ما شاء الله، الله يبارك، شكرا. المهم البنات، راكم شفتوا les modèles اللي راهم كاينين. اللي بغات دير طلبية دير طلبيات. هادو كاع les modèles جدد. تعرفوني بلي انا كي نجيب لكم غير جديد. سلام بنتي، سلام. صاي روحوا عنده يا ها capture باش يعرفوا وين كنت. الناس ناسين. ادعوا مع خويا بالرحمة في المغرب. ويا مسكينه، ربي يرحمها ان شاء الله، ان شاء الله. والله لا تاسفنا بزاف، والله لا تاسفنا معاهم. لا غالب، لا لا، هذا ربي بكاتب الله. والله ربي يرحمهم ويصبر الاهل تاعهم. surtout صحاب اللي راهم تما غربه، واللي هنا الاهل تاع اللي راهم هنا ما ينجموش. واعرة. عجبوكم البنات les modèles؟ صاي نطلعوا عنده البنات. من بعد كاين live شباب، ما تروحوش بعيد، ديروا فطوركم. يلا يلا، راهي 10، وقعدوا قارعوا بوتيك، بالك تحط لكم من جديد.